يا احلى بنات في الدنيا، عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. حلقه جديده من حلقات تاسيس البنات الصغيرين، والنهارده هنجاوب على اهم سؤال بيدور في عقل البنات في سن المراهقه. فيلا بينا نبدا الفيديو بتاعنا على طول. بس قبل ما ابدا معاكم عايزاكم تنزلوا تحطوا لايك للفيديو ده، وكمان تكتبوا لي تعليق من التعليقات بتاعتكم الحلوه اللي انا بجد بتديني طاقه ايجابيه. وتعالوا يلا نبدا الفيديو بتاعنا على طول. من اكتر الاسئله اللي بتيجي من البنات الصغيرين، واكتر سؤال اصلا بيدور في عقلهم، امتى البس حماله ثدي؟ وايه الوقت المناسب اللي انا البسها فيه؟ وكمان ايه انسب نوع ممكن يكون مناسب لسني؟ فخلونا ناخدها نقطه نقطه ونتكلم مع بعض واحده واحده. امتى البس حماله ثدي؟ وده بياخد حاجز كبير جدا من تفكيرهم، وبعض الاحيان بتسالوا صحابكم اصلا هو ده الوقت المناسب اللي انا اروح اشتري فيه حماله ثدي والبسها ولا لا؟ فبصوا بقى بنات، انا جايه الخص لكم الموضوع ده، لان انا عارفه ان انتوا دايما بتكونوا عندكم كسوف زياده كده، وبتبقي مكسوفه اصلا تسالي مامتك. بس انسب حد في الوقت ده اللي تساليها هي مامتك على فكره، لان هي اكتر حد هيديكي النصيحه كامله. اوعي تسالي واحده صاحبتك، لان بجد بيدونا نصايح لان مفيش خبره وكده، فدايما النصيحه بتكون غلط او مش في محلها. خلونا نجاوب على اهم سؤال بيدور في عقلكم، وهو امتى البس حماله ثدي؟ هتبداي تلبسي حماله ثدي لما بتوصلي لمرحله البلوغ. خلاص العاده الشهريه جات وبدا يبقى فيه تغيرات في جسمك وانتي ملاحظاها اصلا. المكان ده بدا يكون ظاهر وباين وبدا يبان في اللبس بتاعك، فده انسب وقت ان انتي تلبسي فيه حماله ثدي، لما يكون المكان بدا ان هو يبان وبقى يبان اصلا في شكل اللبس بتاعك. في الوقت ده انت بتلبسي حماله ثدي علشان اصلا ما تتعرضيش للمشاكل اللي احنا لسه هنتكلم عليها كمان شويه. فالوقت ده اول ما بتوصلي لمرحله البلوغ او بتوصلي ان العاده الشهريه جات، لان هي بتختلف من بنوته لبنوته زي العاده الشهريه بالظبط. لان في بنات بتكون اصلا جات لها العاده الشهريه بس المكان ده مش باين مش واضح، مفيش اي حاجه لسه بدات ان هي تبان، خلاص مش هلبس حماله ثدي في الوقت ده. لما المكان ده يبدا يكون باين وشكل جسمي بيكون مختلف عن الاول، خلاص انا ببقى عارفه ان الوقت ده لازم البس حماله ثدي علشان يكون هو ده يعني اقدر ان انا ما اتحطش في اي موقف محرج، ولا كمان اتعرض للمشاكل، ولا اتعرض كمان للمخاطر اللي احنا هنتكلم عنها. فده انسب وقت اول ما يبدا شكل جسمك يكون في المكان ده واضح وباين، واكيد انتوا فاهميني عشان مش عايزه افسر بالتفصيل يعني. تاني حاجه، ايه انسب نوع حماله ثدي ممكن البسها في سن صغير؟ وهو السوفت برا. اوعك تروحي للحاجات الكبيره اللي شكلها واضح او باين، لان هتديكي اكبر من عمرك، كمان هتبقى واسعه جدا عليكي وهتكون ملفته في اللبس بتاعك. فانسب حاجه حبيبتي تكوني او انسب حاجه تبداي بيها هي السوفت برا، لان هي هتخلي الشكل طبيعي جدا كانك ما انتش لابسه حاجه. تاني حاجه حكم المكان ده وهتخليه ينمو بشكل طبيعي، مش هتكون مضايقاكي، مش هتسبب لك حراره ولا هتسبب لك احمرار في المكان ده، لان انت برضو لسه صغيره. فمهم جدا تبقوا عارفين النوع اللي المفترض تستخدموه، وهو السوفت برا. طب اجيبها منين يا هنادي؟ ممكن تجيبيها من كوتونيل، وده انسب حاجه لان هي بتكون قطن 100% هناك بصراحه. يعني اكتر حاجه او اكتر مكان بحب اجيب منه الحاجات الداخليه بتكون من كوتونيل، وده مش اعلان على فكره يعني. بس انا حبيت اقول لكم لان دايما بتسال في التعليقات هنادي اجيب الحاجات الداخليه بتاعتي منين او اللبس الداخلي منين. فبصراحه الحاجات خصوصا وانتي صغيره يعني وما عندكيش خبره، فهيكون المكان ده مناسب جدا لانه خاماتهم بتكون قطن 100%، وبيكون عندهم كل الاحجام المناسبه للسن الصغير ده. تاني حاجه بقى، اوعك يعني ده بقى بقول لك كده، اوعك بقى تروحي تستخدمي حاجات اختك اللي اكبر منك او حاجات مامتك، لان الحاجات دي بتلامس الجلد مباشره، حاجات داخليه يعني انا بلبسها مباشره على جسمي. فما ينفعش حتى لو انتوا توأم، يعني لو اختين توأم ما ينفعش تلبسوا حاجات بعض، لازم تكونوا عارفين كده. الحاجات الداخليه اللي انا بتلامس جلدي مباشره ما ينفعش حد يستخدمها غيري انا بس اللي بستخدمها. ما ينفعش استخدم حاجات ماما من باب الفضول بقى ومن باب ان انا اجرب والحاجات اللي انتوا بتفكروا فيها دي. فما ينفعش خالص ان انت تستخدمي حاجات مامتك، لان انت كده هتسببي مشاكل كتيره جدا. اولا الحجم ما بيكونش مناسب، ثانيا انت ممكن يكون يعني تسببي حبوب وحكه والتهابات
في جسمك بسبب ان انت بتستخدمي حاجه مش بتاعتك. فمهم جدا ان انتوا في البدايه تكونوا عارفين ان الحاجات اللي بتلامس جلدنا مباشره ما ينفعش استخدمها مع مامتي او مع اختي، او اروح اجرب بتاعه صاحبتي، او الحاجات اللي احنا بنعملها واحنا صغيرين دي. فلا، انا الحاجات الخاصه بيا في البدايه كده بنزل اشتري 3 و3. نيجي بقى خلاص عرفنا ان احنا ما ينفعش ان احنا نستخدم حاجات ماما ولا حاجات اختي، انا لازم يكون عندي حاجاتي الخاصه. وعرفنا كمان ان انسب نوع ممكن نستخدمه في البدايه هو السوفت برو يا بنات. زي ما قلت لكم في البدايه ان في مشاكل كتيره ممكن تواجهنا لو ما لبسناش حماله سد. اول حاجه ان انت هتكوني ملفته جدا، لان المكان ده مهما كنتي لابسه لبس يعني زي ما احنا لابسين كده، المكان ده هيكون واضح وباين للناس وانت ماشيه في الشارع، وهتلفتي الانظار وهتخلي الناس تبص عليكي بصات مش لطيفه. فاهم حاجه ان انتوا تكونوا عارفين ان انتوا ممكن تتحطي في موقف محرج بجد وتكوني ملفته جدا لو ما لبستيش حماله ثدي في سن صغير وانت محتاجه ان انت تلبسيها. تاني حاجه بقى مهمه جدا لازم تعرفيها، انك لما هتكبري شويه هيكون عندك ترهلات في المكان ده، ومهما لبستي حماله ثدي المكان مش هيكون شكله طبيعي، لان انت اصلا في البدايه ما لبستيش حماله ثدي. رابع مشكله بتواجهك، احنا لما بنلبس حماله ثدي في سن صغير والجسم لسه بينمو والمكان ده لسه بينمو، بنبدا نحدد شكله وبيبدا الموضوع بيكون شكله بينمو بشكل طبيعي. لكن لما بتلبسيش حماله ثدي هتسببي ترهلات وهتخلي المكان ده شكله مش لطيف وهيبقى شكله كبير قوي لما هتكوني كبيره. دول كانوا اهم 4 حاجات ممكن يواجهوكي لو ما لبستيش حماله ثدي في سن صغير. نيجي بقى على اهم حاجه، ودي اكتر حاجه البنات بتبعتها لي: هنادي انا عايزه البس حماله ثدي بس مامتي مش مقتنعه وبتقولي ان انت لسه صغيره. حاولي ان انت تقنعيها بس ان انت لو ما لبستيش حماله ثدي في سن صغير هيكون شكلك ملفت، هتتحطي في مواقف محرجه. قولي لها على كل المشاكل اللي انا قلت لك عليها، او خليها تشوف الفيديو ده معاكي وهي اكيد هتقتنع. وحاولي واحده واحده ان انت تفهمي، لان احنا على فكره انا مامي زيها، فبجد مقدره موقفهم ان هم مش بيبقوا مصدقين ان انت خلاص كبرتي. فلا، لما هتكوني عارفه انت هتجيبي نوع ايه وهتستخدمي ايه، لان في بعض الاحيان يعني المامي بتكون متخيله ان هي هتنزل تشتري لك حماله ثدي زي اللي هي بتلبسها، فدي بتكون ملفته جدا يا بنات. يعني اوعي تلبسي حماله ثدي زي اللي مامتك بتلبسها او اختك اللي اكبر منك. انسب حاجه هي السوفت برا، لان هي اصلا مش هتكون شكلها واضح ولا باين، وهتكون مناسبه جدا جدا لسنك، ومش هتبقي حاسه اصلا ان انت لابسه حماله ثدي. فانسب حاجه في الوقت ده ان انت تلبسي السوفت برا، وهتكون شكلها طبيعي جدا كانك ما انتش لابسه حاجه. وبس كده يا بنات، يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو ويكون عجبكم، ويا رب كل المامي يكونوا اقتنعوا ان بجد لازم كل بنوته صغيره المكان ده بدا يبان عندها ان هي تلبس حماله ثدي علشان ما تعرضهاش لما تكبر لمخاطر زي اللي احنا قلناها في الفيديو. يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو النهارده ويكون عجبكم، واشوفكم على خير يا رب في فيديو جديد. والله باي باي. استنوني بقى في الحلقه اللي جايه ان شاء الله، واكتبوا لي حابين نتكلم عنها عن ايه. هنتكلم عن العلاقه ما بيننا وما بين اهلنا تكون عامله ازاي، او العلاقه ما بيننا وما بين صحابنا ازاي نختار صحابنا. فاكتبوا لي التعليقات بتاعتكم، واكتبوا لي كمان اسئلتكم على الفيديوهات اللي فاتت بالنسبه للعاده الشهريه بالنسبه للنظافه الشخصيه، عشان لو في اي حاجه ما كانتش باينه او ما كانتش واضحه في الفيديوهات اللي فاتت نرجع نجاوب عنها في فيديو اسئله واجوبه. واشوفكم على خير يا رب في فيديو